أهلا. أهلا ومرحبا. اليوم شبعتو لايفات. زعما ما كنظنش في حياتي درت شي 3 لايفات متابعين. فدوى بخير وانتي؟ كيف الحال والأحوال؟ أموركم هانية؟ هكا نبقى ندير هاد الدخلة. شنو كتعاودو؟ اليوم نديرو هاد الموضوع هذا ديال السادية والمازوخية. عاوتاني كما كنقول، الهدف من هاد اللايفات هذا هو داخل في الثقافة الجنسية. ما كنجيبش قصص فازقين. كنسميهم قصص الصابون. راه باش نعاود نقولها كل مرة في هاد النوع ديال اللايفات غنبدا نقول لكم راه بإمكاني نجيب لكم قصص الصابون. وتا شي نهار ونديرو التجربة نكتب لكم شي قصة وندوزو نديرو عليها شي لايف. الحمد لله ربي يخليك. كنتمنى كلشي يكون على بخير. كلشي هو هذاك. اهلا ومرحبا الناس اللي التحقوا بينا. كما قلت بان الموضوع اليوم على السادية والمازوخية، وهاد المرة عاوتاني غادي باسكو هضرت عليه واحد النهار كان بعجالة، وبقى هذا الموضوع تيطلبوا مني بزاف ديال الناس انني نهضر عليه، انني نهضر عليه. ما قبل شنو كتعرفوا على غير ولف بحال ملي تولي تلعب 3 الماتشات ديال الكرة ماشي مشكل اصاحبي. دونك غادي نحاول نخليكم نتوما تبداو تطرحوا بعض الاسئله وغنبقى كنجاوبكم. فاللايفات خصهم يكونوا هكا. الانتري ديالهم هما انكم نتوما تسولوا انا نجاوب. اللي عنده مثلا شي فكره ولا شي اشكاليات غنبقى كنعطي بعض الافكار بخصوص العلاقات ودوك سبيدات. راني خصصت واحد الرقم ديال البرنامج. الناس ممكن يصيفطوا ليا في واتساب، واللي قدرت نجاوبو على قصتو ولا قدرت نجاوبها على قصتها ولا نوع ديال العلاقات. مهم كان واحد شويه ديال الترك اليوم، فجاوبت واحد العدد كبير من الناس. كاين الناس اللي صيفط لهم اوديوات، كاين الناس اللي جاوبتهم غير بكتاب. فا اوكي، نديرو معنا شويه ديال النشر والتوزيع. وديك الساعه ندخلو في صميم الموضوع ونشرب قليلا من الماء. نتسناو شويه تيتجمعوا عباد الله كما ديما. بون. اهلا اهلا. اهلا حنان. فالموضوع ديال السادية والمازوخية، بنادم تتعجبو السادية وبنادم تتعجبو المازوخية، وتيبان لي هذا هو الموضوع الأكثر انتشارا في فيسبوك. وهذا الموضوع هذا الناس بداو تيبانوا ليا بزاف باغيين يلعبوا الدور ديال السادية والمازوخية. ف وليت تيبانوا ليا شي بروفيلات ديال الدراري، ماستر الفلاني، مادخل فلان. كل واحد اهلا شيماء. كل واحد تيقول لك راه زعما راه كيتريني. ولا تندخل شي بروفيلات ديال البنات تلقاها اوند باغ ولا بروبريتير دو ولا من ممتلكات ديال فلان. فهذا الموضوع هذا بدا تيجيني شي شويه في شكل، وديما تيبانوا لي بعض الاشكاليات. اهلا. فهمتوا بالنسبه لداك الشيء. دونك بلاتي راه خدام، مازال خدام عندي واتساب وخدام عندي دوك اللعيبات. نديرو مود نو با ديرونجي. شنو هاد السادية ومازوخية؟ ما فهمتش. المهم السادية هو انسان اللي كيبغي يمارس واحد النوع ديال التعذيب على واحد السيدة.
يقدر يكون راجل تقدر تكون امرأة، فكل واحد فيهم كيمارس واحد النوع ديال التعذيب. السادي هو اللي كيعذب، والمازوخي هو اللي كيتستمتع بالتعذيب. دونك هذا هو يعني الديفينيسيون الكلاسيك وشي وجد عادية. غير هو ماشي بالضروري انه الانسان في ديك الفكرة ديال انه كيمارس التعذيب خصو يعذب، خصو يضرب هذيك لا بيرسون. دي فوا هاد المسألة هادي كتجي من ناحية ديالاش، من ناحية ديال ان كنلعبوا واحد الدور. شخصيتنا او بروفيلنا ما كيكونش فيه العنف، ولكن ملي كنتلاقاو مع واحد الشخصيه كيكون عندها واحد الميول مازوخي ولا مازوجيست، داك شو كيخرجت لي هاد، نقولها باللغه العربيه احسن، مازوخي. فكيكون يعني داك الدور اللي كتلعب انك خصك تضرب هذيك لا بيرسون، او تبدا دير لي هادوك لي فورم دو بونيسيون. هنا كتكون كتلعب واخا ما تكونش شخصيتك. ففي هذا اللعب هذا ضروري الانسان يعرف واحد مجموعه من القوانين، ويعرف مجموعه من الحوايج اللي ما خصوش يتفاداهم، ولا ما خصوش يتعداهم. بعض المرات كيكونوا الاشخاص بجوج ماشي ساديين وماشي مازوخيين، ولكن بقوه ما تفرجوا في الافلام او شافوا بورنو او قراو على الموضوع كيقولوا اجي نطبقوا. وهادشي اللي بدا تيبان ليا، بدا تينتشر ديك الثقافه ديال اجيو نجربوا من باب التجريب واش غادي يعجبني ولا ما يعجبنيش. اهلا الناس اللي تحقوا بينا. دونك انا غادي نبقى في المساله اللي هي سوفت، حيت المساله ديال التعذيب او الواحد اللي كيبغي يعذب شي شخص ماشي ديما كيكون انسان عنده ميول ديال التعذيب. حيت واحد اللي كيعذب كيكون مريض. الناس اللي كيمارسوا مهم الطقوس ديال التعذيب كيشدوا ناس بحال لي فيولور، بحال لي بسيكوبات، كيمشي كياخد واحد لا بيرسون كيبدا كيعذب فيها وكيستمتع بالعذاب ديالها. هذا كيكون مريض. لان اصلا هاد العلاقات كتكون هي علاقات رضائيه، ميمكنش تجي وتقول انا راه بغيت نمارس التعذيب على شي وحده بدون الرضا ديالها. وحتى هذاك التعذيب ما كيكونش من ناحيه ديال انك تضرب الانسان. والمرات اللي هضرت على هذا الموضوع قلت بانه كاين الالم والمعاناه، والساديه والمازوخيه كتبقى في الالم ماشي في المعاناه. وباش نعطي مثال تقريبي، الالم هو الحاجه اللي كتحس بها منين مثلا كتقطر على يدك الشمع، كيكون واحد الالم اللي هو خفيف. والمعاناه هي ملي كيتسد عليك باب ديال الحديد. فعادي جدا انه الانسان يقدر يلقى واحد الاستمتاع في الالم، لانه تيكون واحد شويه ديال الاستمتاع. ولكن في المعاناه ما كاين حتى شي استمتاع. في المعاناه كتبقى غريزه البقاء. يعني ديك الساعه الانسان غيبدا تيغوت، غيبدا تيطلب، غادي يبدا تيحاول ما امكن انه يقلب على اللاد ولا النجده. اون فوا الانسان غادي يوصل لهاد المرحله هادي، غادي تعرفوا بانه راه السيد اللي كيمارس الساديه راه كيمارسها بطريقه مرضيه. وهادو كيعاقبوا، يعني جميع القوانين كيعاقبوا على هذا النوع ديال الحوايج، لانك ميمكنش تعذب واحد الانسان. المازوخيه فيها مجموعه من الحوايج. كاينين لي بيرسون اللي كيعجبهم انهم يتمارس عليهم واحد النوع ديال العذاب، ولكن ما كيكونش داك العذاب اللي قلت لكم فيه المعاناه. مره لا بيرسون كيبغي انك مثلا ترفقها، سوف كو ملي كترفق هذيك لا بيرسون ماشي بالضروري انك تضربها تعوج لها عنقها. راه الناس اللي كيمارسوا هاد لي براتيك راه كيعرفوا يتحكموا بالدرجه ديال الضرب. لانه كاين الضرب اللي كيكون فيه واحد شويه ديال لا فيولونس، وكاين الضرب اللي كيكون فيه عاوتاني كيكون فيه الاذى كبير على الناس. فصعيب الانسان اللي هو ما عندوش تجربه وممارسه يجي يبغي يلعب الدور ديال لو ماتر مثلا او السادي. والبنت اللي ما عمرها ما دازت من هاد لاكاز ديال المازوخيه، فراه ما غاديش تعرف كيفاش انها تحكم اولا كيفاش تتعامل مع مجموعه ديال الحوايج. فلهذا كاينين مجموعه من القوانين اللي كتضر هاد النوع ديال العلاقات. وهاد القوانين كتكون في البدايه. دونك اول حاجه
الانسان خصو يعرف بانه راه الضرب ما كينفعش، انه الانسان يضرب ويتكرفس ويمارس عنف، هذه مسائل اجراميه. فديما الضرب كيكون ضرب خفيف في لو كور. حتى ملي كيتستعملوا لي زاكسيسوار بحال اللي كيسميوها لا كرافاش ولا المشحيطه، مثلا غادي تستعمل حزام غادي يكون ديال الثوب بحال ديال البينوار ولا شي حاجه. يعني ما غاديش تمشي تجيب واحد الصمطه ديال الجلد ولا شي صمطه ديال الميليتير شبعانه كلها بزيمات ولا كلها فيها الحديد، وغتقول غادي تضرب هذيك لا بيرسون. ال- حتى الناس اللي كيستعملوا هاد الشيء وتيكون اكستريم، انهم كيستعملوا هاد النوع ديال ليزاكسيسوار، فهادو انا كيجيوني علاقات مرضيه باش نكونوا واقعيين. لانه الا بان الدم في هاد النوع ديال العلاقات، فكيعني واحد من دوك الجوج راه مريض. اما اما المازوخي راه مريض، اما السادي راه مريض. دونك خص يكون واحد النوع ديال العنف اللي هو خفيف، ماشي نوع اللي هو قاصح. دونك هاد العلاقه ديال الساديه والمازوخيه، وكما عاوتاني نقول لكم كما قلت في بزاف ديال البلايص، هي كتكون علاقه رضائيه وخصها تمارس في واحد الطقوس معينه، يعني في بلاصه، يعني كتمارس في فراش، في شومبر. ولكن من بعد ما كيبقاوش مثلا ملي كيكونوا دوك جوج ديال الناس كيهضروا او كيناقشوا مواضيع مع بعضياتهم، فراه ما غاديش يجي واحد وغيقول لها لا انا راه كنلعب الدور ديال السادي، لا سكتي لا ما تهضريش. كيبقى في هذيك المساله ديال لي زوردر. وحتى الناس اللي كيبداو كيتوهم لهم بانه الساديه خصك تغوت، الساديه هي تبقى يخرجوا ليك شاكشك. هاد المساله كتمارس بطريقه جد عاديه، وحتى الصوت تيكون عادي. ولا زوردر اللي كيتعطاو مثلا لي بيرسون ملي كتعطاها واحد لوردر، فكيتعطاها يقدر يكون بطريقه بجد عاديه. جلسي، ما تهضريش ما ديريش ما تفعليش. ماشي داك اللعبه ديال الغوات، وقلت لك ما تنوضيش، وقلت لك ما ديريش. فهادو كيكونوا ديجا كيكون فيك. ولا ملي كتكون لا كولير الانسان ما كيتحكمش في الانسان فاش ما كيتحكمش في الاعصاب ديالو، راه يقدر يدير شي مصيبه. دونك هادشي علاش انه ضروري الناس يحاولوا ما امكن انه الا كانوا غيمارسوا هاد النوع ديال العلاقات، يعني هادو كيتمارسوا ماشي ديما غير في المصاحبه. هاد النوع ديال العلاقات كيبان حتى في الزواج، سورتو مع بزاف ديال الروتين، بزاف ديال لي غولاسيون سيكسويل اللي كيتعاودوا. فالكوبل كي بعض المرات كيمل. وكاينين لي كوبل اللي كيدوزوا لهاد القضيه انهم يلعبوا هذا الدور مره ديال السادي والمازوخي، باش يحاول ما امكن انهم يعطيو ان نوفو ديبار ولا انطلاقه جديده للكوبل ديالهم. هادو من بينات الحوايج اللي كاينين. وهادشي اللي كنقول لكم هذا راه كان واحد الارتيكل تكتب في لوبينيون في شي 2006 ولا 2005 الا ما خانتنيش الذاكره. يعني انه هاد المسائل هادو ديال الساديه والمازوخيه وسط من عند الازواج. اللي زوين في هاد النوع ديال العلاقات، المهم كما كنقول لكم، انا هنا ماشي باش نحكم، يعني كنعطي لي زافونتاج و انكونفينيون، وماشي غرضي نحكم على الناس. انا كنقرب لكم المعلومه وانتم تعاملوا معها كيف ما بغيتوا. اللي زوين في هاد العلاقات هو انهم فيهم بزاف ديال الخدمه، فيهم بزاف ديال لي زاكسيسوار، فيهم بزاف ديال التفكير، وخصك تطيح في سيناريو وكل مره كتقلب على سيناريو. اذا هذاك لا ديمونسيون او الحيز ديال الجنس كيولي كبير في لو كوبل. فكتلقى مثلا لو كوبل ديما كيهضروا على شنو غادي نديرو، شنو هو السيناريو الجديد. فكتلقاهم بجوجهم كيفكروا. كيولي عندهم بزاف ديال الحوايج اللي كيربطوهم وكيخليوهم يهضروا. علاش؟ باش يقدروا يكونكريتيزيو واحد المساله، باش يقدروا يوصلوا لواحد لورغازم. دونك شنو كيبدا كيوقع باش الناس يبراتيكيو. ضروري ما كيتكتب سيناريو، يعني سيناريو بحال غتكتب شي فيلم. كيجيو كيتحطوا لي غروند لين. انا كنعطيكم الطرق اللي كيديروهم مجموعه الناس.
كيتحطوا لي غروند لين، مثلا غتكوني لابسه هادي، غنكون انا لابسه هادي، غادي ندخل مع الباب، غادي ديري هاد الحركه، غنقول لك غتفعلي. من بعد كيدوزو كيتفقوا على لي ريغل ولا القوانين اللي كيأثروا هاد العلاقه. مثلا الالوان، احمر خضر صفر، احمر ابيض كحل. مهم كل كوبل وتختار الوان اللي كيعرف. احمر حبس، كحل راك ديباسيتي لي ليميت، ابيض كمل. كيكون بعض المرات تزيدوا دي كولور بحال مثلا خضر ولا ازرق. فلا بيرسون كتقول له راه شوف عجبني هادشي اللي درتي، واخا مثلا كاين الالم، ولكن زيد شويه راه ممكن نستحملو. فكتبقى غادا القضيه كديفلوبا بين هاد جوج ديال الناس. هاد النوع ديال العلاقات كيسمحوا نعبروا على العقد والحوايج اللي كنخافوا منها مع الناس كنثقوا فيهم. وهو راه ممكن هنا تكون هاد المساله هادي ماشي غير كنعبروا على العقد، ولكن كاينه حاجه اخرى، هو انه كنقدروا نخليو لي فونتازم ديالنا كاملين يبانوا. وفي المبدا كاين المبدا ديال الثقه، لانه هاد العلاقات ما يمكنش تمارس الا ما كانش مبدا ديال الثقه. اهلا صديقي هشام. فهاد اللعيبات ديال تيكون من غير مبدا الثقه. فلو كوبل كيولي كيقلب على واحد النوع ديال النشوه، نوع ديال انهم ما كيبقاوش مقيدين في واحد الحدود اللي غنسميوها ديال العلاقه بطريقه جد ستوندار ولا جد عاديه. فالكوبل كيولي يستثمر اكثر في الجنس، وحيت الجنس شي حاجه اللي كتخلي العلاقه تكون مزيانه. فدوك الناس كتولي كتبدل حياتهم، لان ما تبقاوش بيناتهم مشاكل. حتى داك العنف اللي كيكون مثلا كيتمارس في المخاصمه كيدوز وكيولي عنف اللي كيتمارس جنسي. مثلا في لي سيناريو ولا شي حاجه كيكون الراجل كيتعصب، ولكن ملي كيتعصب كتولي عنده اون اكسيتاسيون. فمن بعد كيدوز كيولي كيحاول اكستيريوريزي هذاك لا كولير. حتى هذيك لا بيرسون اللي كتكون مثلا هي مازوخيه او تتلعب الدور ديال المازوخيه، فكتقدر تاخذ هذيك لا فيولونس، كدير واحد نسميوها بالعربيه الاحتواء ديال ديك لا فيولونس ولا هذاك العنف، ولكن كتكونفيرتيه لشي حاجه اللي هي طوندريس او حنان. فشنو كيوقع انه في الوقيته اللي خصك تغوت ودير بزاف ديال الحوايج كتاكتيفا عندك الليبيدو. ما عرفتش شنو هي الليبيدو بالعربيه. وكتولي داك العنف كيولي لذة جنسيه. هادو هما اللي كيخليو مثلا الناس ما يبقاوش عندها بزاف ديال المشاكل. يعني انهم فرحانين كيمارسوا الجنس، مطلع عليهم الدم كيمارسوا الجنس. وكما كتعرفوا بانه ممارسه الجنس هي ارخص حاجه اللي تتوصلنا للسعاده، لانه كاين افرازات مجموعه ديال الهرمونات اللي كيخليونا. كاينه لوسيتوسين اللي كتقرب، يعني كتسمى الهرمون ديال لاتاشمون. كاينه الدوبامين ديال الهرمون ديال السعاده. يعني انه ديك لا كولير ديالك اللي كتكون عندك كتبردها بواحد اللحظه ديال السعاده. وكلما كتكون هذيك لا فيولونس، ديما كنهضروا على لا فيولونس اللي هي كونترولي، ولا واحد العنف اللي هو محدد. الكوبل كيلقى واحد لا ستابيليتي ولا مشات تمشي ليا العربيه، تلقى هذيك لا ستابيليتي ولا داك ليكيليبر. كنقلب على الكلمات بالعربيه. لا ستابيليتي ايكيليبر شنو هو؟ التوازن. بون كيكون واحد التوازن في العلاقه. الليبيدو رغبه جنسيه، لا الليبيدو ما نقولش حتى الرغبه الجنسيه، ما عرفتش. الليبيدو انا عندي شي حاجه اللي هي اكثر ممكن تكون الرغبه الجنسيه. في هاد المرحله كيكونوا هاد لي كوبل كيلجؤوا لهاد لاستوس ولا لهاد الحيلة باش انهم يفكوا عليهم المشاكل. ولكن كيفاش حتى الانسان يقدر يدخل هاد العلاقة؟ دونك عاوتاني
هاد النوع ديال العلاقات خصهم يكونوا علاقات اللي هي ايزوتيرم، يعني ما تدخلش وما تتخرجش. ايزوتيرم كتجي كتمارس في واحد البلاصه، اللي كان قلت لكم مثلا بيت كيجيو ناس كما كتشوفوا في الافلام كيخصوا واحد البيت كيسميوه الغرفه الحمراء ولا شي بلان على حسب السميات. كاع داكشي اللي كيوقع لداخل في ديك البلاصه ما كيخرجش برا الدار، حتى شي واحد ما تيسيق ليه الخبار. يعني بحال كيمشيو دوك الجوج كيدخلوا لداك البيت وتيفرغوا دوك المكبوتات كما قالت هنا، جميع المكبوتات تيفرغوهم، تيكون الغوات تيكون السبان. يعني يقدر انه تشوف انت في الزنقه كوبل تيتحاب زوين بخير، ولكن ملي كيدخلوا ديك الغرفه الحمراء راه كيخرجوا ماء الخايب فيهم. يعني انه راه كاين اتى بشي كلمات اللي ما يمكنش، هي كتناتو بشي كلمات اللي ميمكنش، او لا هو اللي كيكون الدور ديال رادخ وهي كتكون اللي متحكمه، ولا هو تيكون متحكم وهي رادخه. ولكن اون فوا كيخرجوا كيوليو ناس كما غنسميوهم طبيعيين، عادي كيهضروا حبيبه حبيبو صافا بخير شنو بغيتي كما هادي تسنى نجيب لك كاس ديال الماء شكرا عافاك الله يرضي عليك هادي. فكيتعاملوا عادي. عاوتاني اون فوا كيحسوا براسهم بدا تيسخن عليهم الدماغ والكوب ديالهم خاصو هذاك شويه ديال العنف، كيقول عاد غادي ديري عندنا مشكل يلا نمشيو نديروه في ديك الغرفه الحمراء. كيدخلوا عاوتاني كيديروا نفس البلانات. مجموعه ديال لي كوبل اللي كنت قريت عليهم، وكاينين بعض لي كوبل اللي كنت عرفت. هاد النوع ديال العلاقات خلاهم انهم يكونوا حسن الى درجه انهم ماشي وصلوا للثقه. كيقول لك انا واخا نبغي نتفارق مع ديك السيده، ولكن عمرني ما غادي نتلاقى مع شي وحده قادره تفهمني لا فكريا لا جنسيا، لان هي عارفاني شنو بغيت وانا عارفه شنو بغات. فكتلقاهم غير على ود هاد لو كوتي سيكسويل صعيب عليهم يتفارقوا، يقدروا ما يكونوش يتفاهموا في بزاف ديال الحوايج. فكيقول عاد غادي ديري ما تبقايش تصدعيني ديري اللي بغيتي وتتقول لي دير اللي بغيتي، ولكن جنسيا حنا بيس. فكتلقى هاد لو كوبل هذا من انجح لي كوبل. ماشي ديما، ماشي كنقول بانه باش تنجح لو كوبل ديالك تدخل في علاقه ديال ساديه مازوخيه، دونك باش ما تحسبش عليها هضره ما قلتش. الرغبه الجنسيه. شكرا صديقي هشام، هادو هما المواضيع تبارك الله على اخي اشرف. شكرا صديقي بن جليل. تقد تخلي هاد اللايف خصني نعاود نسمع له واخا ديفا ما مرحبا. دونك نرجعوا للمساله ديال السيناريوهات، ولا نرجعوا للمساله ديال اللباس ولي زاكسيسوار. كاينه واحد القضيه اللي غادي تجيكم شويه في شكل. مثلا ال- المراه في مجتمع او مجموعه من المجتمعات تقدرش تلبس على راحتها. ملي كتكون هاد القضيه ديال هاد العلاقات ديال الساديه ماسوخيه، او تقدر تكون في جميع انواع العلاقات ولكن هنا كتكون اكثر. فالناس كيوليو انفستيو في اللباس، كيديروا سيناريوهات حمقين. مثلا غادي دير لك اللوك ديال مارلين مونرو، وغادي يدير اللوك ديال فيدل كاسترو. غيشري لباس ميليتير، غادي يشري مثلا اللعيبات ديال اللباس ديال بونكيي. هي كتشري لبسه بين قوسين ديال العاهره، واخا انا ما تنقولش انه اللباس كيدل على شي حاجه. فغتقدر تلبس قصير، تلبس ترونسبارون. يعني كيكون واحد الانفستيسمون حتى في اللباس وحتى في لي زاكسيسوار. يعني حتى دوك اللي غادي نسميوهم داك الكبت الاجتماعي اللي كنقدروا نعيشوا فيه، ما كنقدروش نديروا ليه التفريغ مع الناس، ولكن في وسط من ديك لا شامبر روج ولا ديك الغرفه الحمراء كيكون داك التفريغ لهاد المكبوتات هذه ديال القيم الاجتماعيه. فكنخرقوا جميع القيم الاجتماعيه وكنقدروا نعيشوا بيس، لانه بنادم ديما عنده مع اللعيبه ديال خرق القوانين. بنادم ما تيبغيش يتبع القوانين بطريقه مضبوطه، سورتو اللي كانت القوانين بالنسبه ليه ظالمه. فهاد النوع ديال العلاقات كتخلي هذاك لو كوبل يعيش مجموعه ديال لي فونتازم، مجموعه ديال لي زورغازم. وحيت لو رابور خصكم تخيلوا مثلا واحد الكوبل كيجيو خدموا دخلوا تعشاو مشاو حكوا سنانهم دخلوا للفراش طفاو الضو ماركاو بيت نعسو فاقوا لا غد ليه رجعوا من الخدمه نفس المساله حكوا سنانهم دخلوا ماركاو بيت نعسو
فكتبقى هاد لابوكل. واحد النهار غادي يجي اقرا انا ايانا اقرا انا ايان، فصافي كتسالي المساله بيناتهم، وكتبقى داك الكوبل كيعرف واحد الفوتور جنسي وكيعرف، ومن بعد تكون واحد الفوتور عاطفي. يعني ما كايناش شي حاجه اللي كتبيمونتي الحياه ديالهم. هاد لو كوبل بالمقابل اللي عنده هاد الحياه الجنسيه، فراه النهار كامل هما خدامين. راه ملي كيمشي للخدمه وهي كتمشي لخدمتها، فكيحاول انه يصيفط لها مساجات تقول لها عرفتي انا ما كرهتكش دابا نجي لخدمتك ونشدك من شعرك، حتى هي كتصيفط ليه حتى انا ما كرهت، وكيبقاو بحال هكا. دونك كيبقى عندهم حتى ملي كيكون واحد الفطور كيتفهم. لانه المساله ديال الساديه والمازوخيه، راه الجنس ماشي ضروري فيها. اللي ضروري هو تلبيه دوك الرغبات ديال الانسان اللي باغي يمارس واحد العنف، اللي قلت لكم عنف متحكم كيكون يعني كونترولي، والانسان اللي كتبغي يتمارس عليها عنف. ونخلي لكم واحد لابتيت سوربريز. فكتظنوا مثلا هاد السيده هادي اللي غتبغي تكون راضخه ولا سوميز، غادي تكون بانه انسانه ما قاريه ما واعيه ما عرفت حتى شي حاجه. بالعكس، هاد النوع كتلقاهم كادر، انسانه اللي واصله لشي بوست كتحكم هي في الناس، اللي كيترعدوا منها عباد الله، وكتجي كتقول بقوة انها ما كتمارس هذاك الكونترول باش انها ما تفقدش السيطرة على راسها، وتدوز في واحد لو كوتي اللي هو خايب. يعني انه الانسان كيولي كيدوز في داك الشطط ديال السلطة، فكتحاول ما امكن انها تكونتر بالونسي تكونتر بالونسي هذاك البوفوار ولا قمة السلطة مع غياب السلطة. هادشي اللي كيعطيها ليكيليبر ديال زيرو. عاوتاني كاينين الشخصيات الضعيفه، كتلقى شخصيه ضعيفه ما كتعرف دير حتى شي حاجه. ملي كتدخل في هاد النوع ديال العلاقات فكتلقى راسها اوبليجي انها تسمع الواحد. يعني انه انسانه كتكون تيميد، ما كتقدر تتحرك ما كتقدر دير والو. يقدر يجي شي واحد يغوت عليها تبدا تبكي. فاش كتدخل في هاد النوع ديال العلاقات فكتولي كتقوي من الشخصيه ديالها، لانه داك الخضوع ما كيبقاش خضوع اجتماعي ولا خضوع مطلق. كيولي واحد الخضوع اللي متحكم فيه. منين داك الشخص كيولي هو اللي كيعطيها لي زودر وهي كتوبهي مع المجتمع كتولي عندها قوة أخرى. فصافي ما كاينلاش أنني نسمع لك لهضرتك حيت أنا كنسمع الهضرة ديال واحد. أشرف ما كرهتش شي لايف على الترانس والناس اللي كاينين عندي شي وحدين في البروفيل، خصني نطاقيهم. كاين درت هذا الموضوع، قلبوا في البروفيل ديالي ما عرفتش ولا لا قلبوا. راه كنت داير حوار مع عابره جندريه وكنت هضرت على الموضوع بالطول وبالعرض. فهاد الشيء ديال الجنس وقيلا راه هضرت على واحد 70%. مازال لي غير داكشي ديال البونسيكسوال وداكشي جديد الكوير اللي انا ديجا ما مادابتيش لي ترافيستي ولي ترانس وداكشي هضرت عليه. كومون فيغ بوغ بارتيسيبي؟ ما تقدر تصيفط ليا ميساج يا صديقي في ماسنجر، نحاول نشوف من الطابلات واش تقدر تهضر معايا، نطابي المود باس. اه ثانك يو فور شيرين. شكرا. احسن اللايفات كندخل لهم هما ديالك. شكرا لك استاذتي. ممكن تصيفط لي ميساج صديقي في واتساب، وانا غادي حتى انا في واتساب في ماسنجر، وانا غادي نحاول ما امكن ندوز لابيل من هنايا. فالناس اللي غتبغي تشارك جو كخوا غندير هاد القضيه هادي، ولكن راه الكونيكسيون عندي شي شويه عيان. اوكي انا كان نشوفوا السيد اللي بغى يشارك نكملوا معاه. تفضل صديقي، عيط ليا في ماسنجر. والناس اللي بغاو يعيطوا ليا في ماسنجر مرحبا. ناين. شكرا صديقة ناين على هذه المسألة. اوكي نتسناو شي الناس يبارتيسيبيو. فكيعجبني انا نسمع لعباد الله.
اترافيغ واتساب. لا لا، غير صيفط ليا اخي زكريا، صيفط ليا في ماسنجر وانا غنعيط لك. الا كنتي عندي في الاصدقاء صيفط ليا في ماسنجر. اهلا وسهلا. اهلا صديقي عمر. فنشوفوا نتواصلوا. صراحة الله كانت عندي واحد النمرة ديال زعما كان عندي واحد التليفون وما عرفتش علاش ما بغاش يخدم. انا انا ما كاينش شي حاجة سميتها الملل، تقريبا بخير. صبنت، طيبت، عجنت، قديت الدار، مسحت الشراجم، ما خليت ما درت. المهم اي حاجة كدار درتها، وبديت مع 9 ديال الصباح وساليت مع 10 ونص. لا والله لا، جمعت الدار ما خليت ما درت. كاع داكشي اللي ما درتوش السنين هادي بديت تنديرو دابا. فكاين شويه ديال الوقت. درت 3 اللايفات، نقول لكم بالضبط شنو درت. اسمحوا لي نخرج شويه على الموضوع. طيبت، غسلت المواعن، جففت الكوزينه، مسحت الباب ديال الكوزينه، ديبلاسيت الفوطويات، مسحت الطبله، مسحت جمعت الحوايج، صبنت الحوايج، درت 3 اللايفات، شربت 4 القهاوي، شربت واحد جوج ديال المخاسر. وديك الساعة ساليت مع شي 6. المهم درت هادشي وتفرجت في فيلم. تفرجت في فيلم وغنتفرج في فيلم آخر ومازال الوقت يعني. زعما تا الغدا وهانية. حيت كنسمع غير من البيسي الى كاليتي نازله، داكشي علاش جي بروبوزي واتساب. ما كاينش. اوكي نكمل لكم، الناس بداو تيهربوا من الموضوع. نكمل لكم. دونك هاد النوع ديال العلاقات كما قلت لكم انا راه قربت نزالي. هاد النوع ديال العلاقات كيخليو ان الناس تعيش واحد ليكيليبر. لافونتاج هو هادشي اللي قلت لكم. لانكونفينيو ان بعض المرات كيكونوا واحد كيدعي بانه راه ماتر ويقدر يفهم وتيبغي يمارس واحد العنف، وفي الاخر كيصدق بيدق. يعني انه تيكون غير سامع، عنده بزاف ديال التيوريك، ما عمرو ما داز البراتيك. ومني كتجي شي بنت يعني ما عارفاش، كيتكرفز عليها مزيان. يعني كتكون العصا كتخرج من عنده بلحمها ازرق. هادو من لي زانكونفينيون. بعض المرات عاوتاني الدراري كيوقع لهم بحال هاد البلانات، كتقولوا انا راه كندير هادشي ديال السادية ولا لا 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 نفس المسألة. فكيخرج بلحمو يعني مقموش، فيه شي جرحات. فما كتكونش المسألة مزيانة. دونك شكرا صديقي هشام. دونك هاد النوع ديال العلاقات ماشي غير اجي وبراتيكيهم. خص بزاف ديال لا دوكيومونطاسيون، بزاف. يعني انه تقدر باش دوكيومونطا تاخد لك واحد الشهر ولا اكثر. لانه خصك تمشي وتقرا، وغادي دوز شويه لا بسيكولوجي باش تولي كتفهم بنادم، حيت تقدر تفلاشيه. كاينين هاد النوع ديال العلاقات، وسورتو كاينين دي تكنيك اللي تقدر تفلاشي بنادم اون بون فوا بوغ توت. وفاش تنقول لكم غادي تفلاشيه راه بصح غيتفلاشا. كاينه واحد لا تكنيك وما غنشرحهاش لكم، ندوز عليها. كاينه واحد كتسمى الهلوسه. كيفاش تقدر دير الانسان باش كيولي كيهلوس وكيفقد الافكار، يعني الاحساس لا بالوقت لا بزاف ديال الحوايج. ف هاد المساله هادي بعض الناس ما كيردوش ليها البال وكيديروها. فهداك الشخص الاخر كيوصل لواحد الوقيته وصافي، بحال ما كيبقاش يريزوني، كيديتاشا وكيولي بحال منونخ. وهادو سي دي تكنيك شويه صعاب. يقدر الانسان يكون غير يسمع بهاد لا تكنيك وتيجي كيبغي يطبقها. كاينين الناس اللي كيبغيو يديروا شي حوايج اللي ماشي من النيفو ديالهم. نورمالمون فهادشي ديال لي كوميونيتي ديال بي دي اس ام
راه عندك النيفوات، كي كتكون نيفو يلاه بادي، النيفو ديال راك بديتي كتعلم، والنيفو ديال انك انت راه ماتر، راك وصلتي وهاد ماتر فيها بزاف. ولكن هادشي كامل ما كيحتاجش الواحد انه يتبع هاد لي دوغري. فالدوكيومونطاسيون خصك تقرا بعدا على الاناتومي ديال لو كور، تولي تفهم مزيان لو كور ديالك، لو كور ديال لا بيرسون. شنو هما المناطق اللي في الكور اللي كنقدروا مثلا نضربوهم، واخا كيكون ضرب ولكن ما كيعطيش الم كبير ولا معاناة. خص الواحد يكون تعرف مثلا شنو هما المواد اللي يقدر يستعمل، بحال دابا الشمع كيختلف على واش كيحرق ولا ما كيحرقش. كاين واحد النوع ديال الشمع كيحرق، كاين واحد النوع ديال الشمع ماشي غير كيحرق، هذاك راه كيلصق لك على الجلد. عاوتاني خص الانسان يدير بعض التجارب. دونك حيت لو كور مثلا الا قطرتي الشمع على يديك غادي تكون كتحمل الالم، ولكن الا قطرتي في شي بلايص من لو كور ديالك غادي تشوى. فهادو من بين الحوايج اللي خص بنادم يرد لهم البال. دونك هنا خصو يدير الانسان مجموعه ديال التجارب في راسو. دونك هادشي انا اللي كنقول لكم، ماشي كنصحكم انكم ديروا، كنقول لكم ما تغامروش، ما سورتو في هاد النوع ديال العلاقات ما تكونش المغامره. سورتو الناس المهم الناس اللي عندهم مزوجين كوبلات وداكشي، حيت تقدر دير شي حاجه اللي ميمكنش. الا تلاقيتو مع اشخاص كيقول لك خود موس وجرحني، هاد الناس هادو خصكم تبعدوا منهم، لانه البدء سام ما فيش هادشي ديال الدم، واي علاقه ما تيكونش فيها الدم. وحده اللي غتقول لك قجني تيخرجوا عينيا وداك الشيء، غتقول لها اسمح لي تهلاي. واخا تكون مراتك، الا كانت مراتك خصك تمشي عند اختصاصي ولا تمشي عند اخصائي تسولو على هذا البلان هذا. هشام، هنايا le sadomasochisme est une pratique sexuelle qui emploie la domination, douleur et l'humiliation pour parvenir au plaisir, après chacun sa façon et sa manière de le faire. انا متفق معك صديقي هشام. غير هو منين كنشوفو كنقول لا براتيك سيكسويل امبلو لا دوميناسيون، راه كتكون لا دوميناسيون ولكن اش من نوع ديال لي دوميناسيون. واش واحد الدوميناسيون اللي هي التوتال ولا بارسيال. الا كانت التوتال راه بنادم كيكون غادي في الزنقه كيقولها اوبيي، وهادو ما غاديش تشوفهم هنايا، كاينين في بعض البلدان وما تتشافش مزيان. دونك ملي كتكون هاد لا دوميناسيون، ليميلياسيون، المساله ديال ليميلياسيون كاينين بزاف ديال الناس ما كيعرفوش ايميليو. حيت ليميلياسيون اللي كتكون داخله في لا براتيك سيكسويل، غيجي غيبقى يهضر معاه مثلا انت زبل، انت ما كتفهميش، انت مكلخه، يلا اجي هنا جلسي، ما تحركيش. علاش هنا كتكون هاد ليميلياسيون. كيجي كيقول لها مسحي، خاصها تمسح، كيقول لها عاودي عاودي مسحي، فخاصها تعاود تمسح. فاش كتسالي المسح كيجي كيكب لها شي حاجه كيقول لها قلت لك مسحي، علاش هادشي هذا ما ممسوحش مزيان. شوف هاد ليميلياسيون عندها بزاف ديال لي نيفو، واش هذيك لا بيرسون متفقه معاك في هاد لي نيفو هادو ديالك ولا ما متفقاش معاهم. دونك كلشي كيرجع العلاقه كتكون رضائيه. الا ما كانتش العلاقه رضائيه فهادشي هذا راه غادي يكون عنف. فهادشي علاش قلت لك بانه السيناريوهات اللي تيكونوا بزاف، السيناريوهات اللي كيجيو تيكونوا مضبوطين ومحسوبين. حيت كاينه لا بيرسون اللي كتبغي انها تيميليا غادي يجي وغيقول لها ديري الميناج في الدار عادي، بلاصه كيجلس كيشوف فيها حاط كرسي وتيقول لك، من بعد كينوض. هادشي راه كاين عند الرجال كاين عند العيالات. راه مجموعه ديال الرجال كيجيو هما اللي كيديروا الميناج، هما اللي كيسيقوا، هما اللي كيجفوا بوغ بزاف ديال لي غيزون، وهي كتكون جالسه في كرسي تتسالي كتنوض كتقول له مسح هادشي، عاود مسح هنايا، حك الارض، دير هادي. ما كاينه حتى شي حاجه سيكسويال. ماشي بالضروره انه داك الانسان، كاينين الناس اللي كيجيو كيمارسوا هاد النوع ديال العلاقات ما عندهاش علاقه بالجنس. وكما قلت لكم كيكونوا ناس اللي عندهم بوستات كبار او كيكونوا اصلا شخصيتهم ضعيفه، وباش انهم ما يبقاوش ضعاف اجتماعيا كيلجؤوا لهاد النوع ديال العلاقات. اوكي. صافي شي سؤال جواب.
شويه نساليو اللايف. المهم في النصائح اللي غادي نعطيكم المساله ديال ما تحاولوش انكم تضروا لو كور ديالكم تخليو فيه لي تراس، وكاع الناس اللي كيجيو كيبغيو يمارسوا ويديروا دوك لي تراس بعدوا منهم. بعض المرات يقدر يعجبك الحال ولكن ما كتعرفش لي زوبجي اللي كيتستعملوا ضروري انهم يكون ان نيتواياج، يكون الكول، يكون بزاف ديال الحوايج. اوكي. كاين ممكن يكون انا ما عمرني ما شفت شي حاجه بحال هكا، ما كايناش شي حاجه اوفيسيال. سمعت بزاف ديال البلانات كيتبراتيكيو في مجموعه من المدن، كيتجمعوا الناس كيديروا بزاف ديال الحوايج، داكشي كيما في كاع الدول، لانه الجنس كيتمارس في كاع الدول بشي طرق بحال هكا. علاش النساء المغربيات كيتحفظوا على ممارسة مازوخية؟ شنو علاش كيتحفظوا؟ لا ما تعرفش يا صديقي محمد واش هما البنات اللي تيبغيو يلعبوا الدور ديال المازوخية والرجال تيكونوا دومينو بعض المرات بون ما بغيتش نقول اغلبية الوقت تلقى العكس. غير هو المرأة كيعجبها تكون تحت من الكونترول، سورتو هاد الكونترول لا كان زوين، ماشي كونترول الخايب كتجي انت كتحكم فيها، ما تلبسيش هادي، ما ديريش هادي، ما تفعليش هادي. لانه ملي كتكون تحت من الكونترول كتحس بالامان، لانه باش تقدر تمارس السلطه خصك تكون مسؤول، وهي كتعطيك لي كوموند كتقول لك هاك ممكن تحكم، ولكن بين ليا بانك انت قاد تحكم. الا ما كنتيش قاد يقدر ديك المراه تكونتروليك. Tu as raison, s'il n'y a pas de consentement, cela devient du viol en effet. هادشي اللي كان صديقي هشام، سي دو فيول. فيول وعنف، ممارسة ديال العنف. واحد اللي كان شفنا واحد الفيديو ديالو كان كيضرب واحد السيدة ومعريها وتيخشي لها شي قرعة البلاستيك، قرعة الدجاج، ومن بعد رس عليها قرعة ديال الدجاج. تحكم عليه بالإعدام إلا ما خانتنيش الذاكرة، لأنه صيفط ديك السيدة بدوك الممارسات. هنا فين بداو تيهضروا بزاف على السادية. جاو عندك ماشي جاو عندي مي بلوتو بديت تنقرا منشورات ديال راه داك خينا هو سادي وهي مازوخية. لا، هو راه مجرم وهي فيكتيم. دونك ميمكنش تهضر على هاد العلاقات من هاد النوع. كاين شي وحدة نعطيها شي جوج مسمنات. حسبنا على واحد بنت صديقي عبدو راه بعض المرات تاخا كترون. انا نخاف تكون هنا شي وحده تخلي عيشتك تو سامبلومون. وشحال من واحد وقعوا ليه بحال هاد البلانات، كيجي كيمارس العنف على شي وحده وتتسايس معاه، ومن بعد تتمارس عليه واحد العنف اللي ما يقدرش يخرج عاوده في الزنقه. المهم هادو من القصص اللي ما تنبغيش ننشر. عرفت شي بروفيلات والله الى الحماق، داكشي اللي كيقدروا يعاودوا لكم راه ما يمكنش. المسائل ديال سترابون صافي سالينا هنا اللايف. على الحضور وتحياتي. هادشي اللي نبدا نخاف على عبدو من هاد القضيه هادي، يقولك شي جوج مسمنات نعطيهم ليها، تنقش شي وحده انا تقول له مرحبا، استقيل رجع لنا في اللايف. امالك اقول لك ودي ماشي مشكل. آه صافي نتحركوا، تهلاو ليا في راسكم وتحياتي. On risque d'être incriminé par le code pénal, mon cher. كيشرح لي يا صديقي جوهري. On risque d'être incriminé par le code pénal, mon cher. فاش ف في اللايف اللي يدير انا، ولا في هاد النوع ديال لي براتيك؟ ما عرفتش. الا ممكن تشرح لي المسألة ديال لو كود بينال. انا كنهضر ديجا من ناحية ديال انهم علاقات كيتمارسوا
داخل الزواج. دونك كان كنهضرش على هاد الشي علاقات خارج الزواج. دونك هادي وحده. الثانيه ما كنظنش بانه العلاقات في داخل مثلا المؤسسه ديال الزواج غادي تقول بانه هذا عنف. الا كان الكونسونطمون راه ما كاينش عنف. ما عرفتش كيفاش غادي نقدروا نثبتوا بانه كاين عنف وانه ما كاينش لي طراس بعدا ديال داك العنف. وممكن تكتب لي اكثر باش نفهم النقطه ديالك. نعود لكم على تجارب الاخرين. كاينين بزاف. كاينين بزاف. انا كنت نعرف واحد السيده كانت سبيسياليزي هي اللي كتنعس مع الرجال، يعني انه كانت كدير هي اللي كانت تمارس عليهم. و هاد السيده كنت نعرفها هادي واحد سنين. كتجي كتعاود ليا كتقول لك بانه بزاف اللي مثلا كيدعيو الرجوله وداك الشيء كيجي كيقول لك انا بغيتك تمارسي عليا. هذه من القصص باش بان. كنعرف مثلا واحد السيده الاغلبيه اللي كيجيو عندها مثلا على ود هاد المسائل ديال انه يجي جفاف يطيب يصبان يدير كلشي. ما كاين لا جنس لا والو، يعني والو، زيرو. كتعرف هي في الوسط ديالها مشهوره بانه كتعرف تدل بنادم. سمعت شي قصص ولكن ما واش هاد الشي حقيقي ماشي حقيقي. ما عندي ميمكنليش نقول لك. ملتا شي نهار ونحاول نشوفوا المسألة، حيت انا ما كيعجبنيش ندير دوك اللايفات ديال اللايفات الصابونيه نجيب لكم واحده تبقى تعاود لكم بلي ديتاي اكثر ما انا كيعجبني انني نعطي معلومات. وفي الاخر غادي نقولوا بانه احنا شرحنا شنو هي السا ديال المازوخيه كيفاش كتمارس وحنا ما شغلناش. الا ما عندناش هاد الميول انا ما كنشجعكش تمارسها وما كنشجع حتى شي واحد يمارس هادشي. فبغيتي ما بغيتيش شغلك هذاك. انا ماشي من دوري انني نحكم على علاقات ديال الناس. كان دوكيومونطا كنعرفهم. كان قبل ما كنبدا اللايفات ديالي كناخد مجموعه من الشهادات. كنهضر مع الناس اللي كيمارسوا هذا النوع ديال هاد لي غولاسيون. كنشوف شنو هو الايجابي شنو اللي كيقدروا يقولوا سلبي شنو الحوايج اللي تعرضوا لهم وكنجي كنعرض عليكم هاد الشيء هذا في هاد اللايفات. عاودنا انت. انا خويا ما عنديش. انا راه ما كنمارش العلاقات خارج مؤسسة الزواج. انا ما عنديش مع الفساد. اوكي. الجوهري قال لي جوج كلمات ومشى. ولا كتكتب شي جريدة الجوهري؟ اوكي. فتحياتي لكم. غنمشي نعس شوية غدا الاستيقاظ باكرا. تهلاو.